هذا البرنامج برعاية مشفى فرمان. مشفى فرمان بكافة الاختصاصات: جراحية، تنظيرية، عظمية، نسائية، داخلية وأطفال. قامشلو، طريق الحسكة. مساء الخير متابعينا ومستمعي إذاعة بوير اف ام، يسعد مساكن وإن شاء الله تكونوا بخير وسلامة. حلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا، رح كون معكم أنا عماد خلف من وراء الميكروفون، زملائي هيلوز ودارين. أيضا ضيفي بالاستديو الدكتور بهجت محمد التنبي، اختصاصي بأمراض العظام والمفاصل وجراحتها. نحن وإنتو رح نرحب بالدكتور. أهلا وسهلا فيك دكتور. أهلين أستاذ عماد. أهلين. شكرا لك على الاستضافة ولا أخذ الوقت لحتى نفيد شكرا لكم انتم لهالبرنامج الظريف، يعني شكرا كثير. الله يسلمك يا رب. متابعينا، موضوعنا اليوم رح يكون موضوع مهم كتير، يعني رح نركز اليوم على آلام المفصل، علاجه، العلاج الحديث اللي خلينا نقول ثورة بعالم العلاج، علاج المفاصل. للي حابب ينضم أو حدا عنده أي سؤال، 429-101 هو رقمنا الأرضي، فيكم تنضموا لأن عبر البث المباشر بوير عربي على صفحة الفيسبوك تبع الإذاعة، أيضا عبر الواتساب يلي عنده أي سؤال 093-82-80-81-4. دكتور، مدخل موضوعنا يلي هو البلازما البي ار بي، مثل ما المصطلح العلمي اللي بتذكروه. المفصل هو العضو الأكثر ربما خلينا نقول إنه بعد العمود الفقري يعني اللي بيشكي منه الناس كتير، يعني فأكيد في تطورات بمجال العلاج، فيا ريت تحكوا لنا عن هذا الموضوع. شو هي البلازما؟ صحيح. طبعا البي ار بي أو بليتلت ريش بلازما، يعني البلازما الغنية بالصفيحات، طبعا هو علاج مو حديث، علاج صار له فترة. طبعا صار له تقريبا ضمن بلدنا صار له 4-5 سنين، علاج غربيا متواجد قبل. طبعا شائع كتير بأكثر من مجال. أنا رح أحكي عنه بشكل عام، وعن علاج الركبة بشكل خاص، يعني اللي هي المفصل الأكثر تعرضا للردود وللتخرب، واللي عم تعاني منها كتير نسبة من مرضانا يعني بلدنا. طبعا البي ار بي نشأت سابقا قديما، يعني تقريبا أكثر من 30 سنة كانت معالجة مرضى نقص بلازما. استعملوها بعدين بأمور تجريبية لعلاجات أمراض معينة. بعدين اكتشفوها أكثر شيء ثورة صارت لما اكتشفوها بمجال التجميل ومجال حقن زراعة الشعر، حقن البشرة، ترميم الخلايا. طبعا ووصلت بعدين للمفاصل، لقوا في لها نتائج كبيرة. طبعا هي بتستعمل بأكثر من مفصل، ممكن مفصل الركبة، مفصل الكتف، مفصل آلام المنقار، المناقير اللي نحن مهما التهاب اللفاف الأخمصية اللي نحن بنقول له مناقير بالعامية. نعم. تماما. طبعا البي ار بي هي عبارة عن استخلاص لمادة الصفيحات الموجودة بالبلازما، أو استخلاص البلازما من الدم بشكل عام، أو حقنة ضمن المفصل أو المكان اللي مرغوب معالجته. تمام. طبعا في إلى آلية معينة، يعني في جهاز عم بنسحب مثلا الدم بجرعات معينة، تقريبا 10-15 سنتي، وبتتسفل في جهاز معين بدرجة معينة وعدة مرات لنوصل لنتيجة. طبعا في خلاف، يعني في مو مثلا الشعر غير البشرة، غير الأمراض التانية، العقم كمان هي البلازما لها دور بمعالجة العقم يعني. حلو كتير. أو طبعا البلازما حاصلة على شهادة ال FDA أو منظمة الغذاء والصحة يعني. طبعا موافق عليها، ولكن هي كمان علاج تجريبي، يعني مو كل مريض مثبت اني لازم يستفيد على البلازما، ولكن لقوا ان 80% من المرضى في فائدة، طبعا حسب درجة الإصابة. تماما، أكيد.
للي حابب ينضم لنا حابب ذكرهم انه اللي هلا عم تسمعوا برنامج صحتك بالدنيا طبعا عبر اثير اذاعه بويره اف ام على الموجه 103.5 برنامج صحتك بالدنيا. ضيفي بالاستديو هلا الدكتور بهجت محمد التنبي اخصاصي بامراض العظام والمفاصل وجراحتها. دكتور حكيت لنا انه شو هي الآلية وشو هي البلازما او البي ار بي، يا ترى شو هي الفئات العمريه اللي عم تستفيد من او خلينا نقول انه هن المناسبه للعلاج بالبلازما؟ طبعا طبعا درجات. نحن نحكي عن مفصل الركبه باعتبار هو المفصل الاشيع. مفصل الركبه له 4 درجات، درجه اولى ثانيه ثالثه رابعه. طبعا الدرجه الاولى بكون في شويه خشونه، يعني المريض بحس بشويه طقطقه، بحس ان في شيء مو مرتاح، بطول بالقعده. الدرجه الثانيه بكون في الم اكثر مع الطقطقه. الدرجات الثالثه بصير المريض بيعاني بوضعيات معينه، بطلع الدرج، بنزله. الدرجه الرابعه وهي الدرجه الاخيره وهي بكون مفصل تقريبا شارف عن النهايه، او نحن بنسميه هون نشفان زيته بالعاميه يعني نشفان الزيت ما ضل زيت. طبعا كل ما كانت الدرجه كبيره فبتكون الفائده اقل. يعني الدرجات الأولى والثانية نسبة النجاح 80%، المريض بيستفيد بيعطي نتائج. الدرجات المتأخرة أو اللي نحسن نقول الدرجة اللي بحاجة لعمل جراحي بتكون النتائج بصراحة ما رح نقول معدومة ولكن قليلة جدا. أو طبعا يعني أحيانا عم نضطر نضرب المريض لإبرة مثلا لسبب أنه هو نفسيا يرتاح. بكون المريض مثلا غير مهيئ يعمل عمل جراحي بسبب عمر، بسبب ظرف تاني. فبس ولكن علميا وحسب الدراسات النتائج بالدرجة الرابعة وما فوق بتكون قليلة جدا. دكتور بهجت، هلا الهدف من هالعلاج هذا علاج بالبلازما، يا ترى لشو بتلجأوا لهالعلاج هذا؟ يعني لأيمت بتلجأوا لهالعلاج هذا والهدف منه؟ طيب البلازما مثل ما ذكرنا هي موجودة بالدم بجسم الإنسان، يعني موجودة. الهدف التقنية هي سحب هالمادة هي وتركيزها ووضعها بمكان معين بدرجة عالية. يعني مثل بنشبهها مثل هلا مريض تنفسي عنده مشكلة بالأكسجين لسبب ما، الله يحمينا كلياتنا، مثلا الكورونا بحطوا له أكسجين، ما الأكسجين موجود بالهواء بشكل عام تمام. ولكن بيعطوه بجرعة مكثفة جدا مشان يزيد التروية الأكسجينية هو مو صح التعبير يعني، بس مشان يفهم المستمع يعني. أن الأكسجين يزيد بالرئة وينشط الرئة. نفس المبدأ نحن عم ناخد البلازما منكثفها ومنحقنها بمكان المفصل. طبعا هالخلايا هي في تحتوي على خلايا بتنمي وبتجدد الخلايا الموجودة. مثل نفس المبدأ انت لما بتسكر جرح عندك من جرح بتلاقي انت بمجرد ما تحط ضماد عليه لحاله بيلتئم وبيشفى وبرجع جلد طبيعي. الخلايا نفسها اللي شاركت بهالموضوع هي الخلايا اللي عم بتجدد مفصل الركبة او المفصل المحقون، نفس الخلايا بنفس المبدأ طبعا بجرعة مكثفة. هالتجديد بيشمل الخلايا الايقاف الهدم اللي بيصير. طبعا احنا لما عم نحكي على مريض عم نحقنه فهو غالبا مريض 50 وما فوق تمام. عنده مشاكل، بلش الجسم مثل ما بيقولوا بالتراجع للخلف، مرحلة الهدم بتصير أكبر من مرحلة البناء، لأنه دائما الجسم فيه بناء وفيه هدم صح. مرحلة الشباب يكون البناء كتير الهدم قليل، مراحل متأخرة بصير الهدم كتير والبناء قليل. فنحن عم نساعد أن يخف الهدم ومنساعد تجديد الخلايا النشطة أو الحية ضمن مفصل الركبة عن طريق المواد المغذية واللي بتساعد على النمو الموجودة بالبلازما. هي خلينا نقول انه ربما شبيهة بزرع الخلايا الجذعية، ربما ما هيك دكتور؟ تماما. طبعا موضوع الخلايا الجذعية كمان بحث جديد وأحدث من البلازما. طبعا اكتشفوا ان في له فوائد. طبعا الخلايا الجذعية مستخلصة من شحوم البطن او نقي العظم وإلى جهاز خاص كمان. وطبعا لسه بطور يعني الدراسات، طبعا الدراسات عليها لسه أقل وعلم أحدث. الدكتور أي عملية ما خلينا نسميها هي عملية حقن البلازما، أي عملية بدها تحضير للمريض، شوية أسئلة، شوية تحاليل، طبعًا. إجراءات طبعًا. تحضير. أنتوا باختصاصكم كمجال الجراحة العظمية
وموضوع حقن البلازما للركبة شو لها تحضيرات؟ طبعا هلا في تحضير لحقن البلازما. المريض لازم يكون مهيأ، معروف مثلا وضع الدموي عند المريض، عنده مشاكل دموية ما عنده مشاكل، نحن بنعتمد على مادة معينة هي الصفيحات لازم تكون موجودة، ما يكون عند المريض مشاكل دموية. مثلا ما بصير ياخذ مميعات بفترة الحقن، لأنه أنت عم تحقن مفصل ممكن يصير في نزف أو شيء يأثر على المريض يجي سلبا. ما بصير ياخذ مواد مسكنات وخاصة البروفين، لازم خلال فترة 5 أيام من إعطاء حقن البلازما لازم تكون موقفة، لأنه ثبت يعني أن هالمواد هي بتخفف من نجاح الحقن أو بتخفف من نتيجة، يعني بتقلل من نتائج الحقن. طبعا في توصيات مثلا للمريض بعد حقن البلازما، مثلا في توصيات ما تكون الحركة كتير كبيرة. طبعا في حركة ضمن محدودة، ينصح بوضع مثلا ثلج على المكان الحقن لمدة يعني 10 دقائق لمدة يوم يومين بعد الحقن. نفس الالتزام بعدم أخذ المسكنات. طبعا نحن عم نحكي في أدوية تانية مثلا في إصادات حيوية مثلا يفضل كمان ما تكون موجودة، المريض يمتنع عنها، بس نحن عم نحكي عن المسكنات لأنه غالبا المريض اللي عم بيلجأ للبلازما هو بكون أخذ مسكنات سابقا أو بيتعالج من آلام ركبة، فمنركز في مثلا إصاد حيوي دوكسيسيلين مثلا لا ينصح يكون موجود، فبس ولكن غير مستبعد يكون المريض عم ياخده، بس المسكنات بشكل عام البروفين والديكلوفيناك كمان دكتور؟ والديكلوفيناك مو مرغوبين فترة حقن البلازما. هدول مضادات الالتهاب الغير الستروئيدية، مضادات الالتهاب لا ستروئيدية تماما مو مرغوبة فيها. دكتور المستمع عم يسأل اللي عم يسمعنا، يا ترى شو عم يصير لما بتحقنوا هالبلازما بهذا المفصل؟ طبعا هلا حقن البلازما لما عم تحقن المريض البلازما الخلايا النمو اللي موجودة ضمن الصفيحات اللي عم بتجدد عم تستقطب الخلايا الحية ضمن المفصل، وهذا بيرجعنا لنقطة اني انا لما بحقن مثلا مريض مفصل درجة رابعة تخرب او تنكس مفصل درجة رابعة، هو ما بتكون الخلايا الحية تقريبا معدومة. فأنا لما بدي يجي مثل ما بقولوا إنسان ميت بدي طعميه، إنسان الميت ما بقى بيستجيب تمام. مات. فأنا الخلايا عندي بدي أحاول أوصل لأكبر كمية من الخلايا الحية اللي ممكن تستجيب على الغذاء أو خلايا النمو اللي أنا حقنتها، اللي هي بتعمل على تجديد الخلايا مثل ما قلنا اللي موجودة، تكثيفها، افراء، تنشيطها. طبعا هي عم تفرز مادة هيالورونيك اسيد او الزيت اللي نحن بنقول له بالعامية زيت المفصل، بتنشط الموضوع يعني حسب الفائدة. كل ما كانت الخلايا هي موجودة بكثافة أكتر، كل ما كانت فائدة الغذاء اللي أنا عم بقدمه ونمو الخلايا بيكون أكبر. أكيد. هلا طيب بعد العملية الحقن شو بيصير دكتور؟ هلا ذكرتوا نص الإجابة ربما، ولكن خلينا نسأل سؤال ثاني كمان دكتور ضمن السؤال هذا. يا ترى هل الجلسات هاي راح تكون بجلسة واحدة للمريض؟ هلا المستمع اللي مهم له يعني. طيب هلا مثلا دراسات قالت اني من جلسة لجلستين ل3 جلسات الحد الأقصى. طبعا للبلازما طبعا في أسباب. مثلا مريض أنا حقنته أبرة وخلال 2 شهرين ما استفاد اطلاقا، مثلا ممكن مريض يستفيد 50%، أنا ممكن أعد له الجلسة مثلا خلال 6 شهور أو 3 شهور أعد له حقن تاني، يكون زودنا جرعة الفائدة. بس إذا المريض ما استفاد نهائيا فمعناها أن الخلايا غير قابلة للاستجابة، وهنا غالبا بيكونوا المرضى المهيئين للجراحة تماما، أحيانا لأسباب اجتماعية، لأسباب معينة عم نضطر نحقن المريض. نفسيا ممكن يستفيد ممكن ما يستفيد، فتكرار التجربة غير منصوح فيه، لأنه لو المريض راح يستفيد من أول حقنة. 3 حقن هن الحد الأعلى، لأنه أنا بالأخير كمان
عم بدخل المادة على المفصل. طبعا هي المادة من جسم المريض، ما في حساسية، ما في نسبة مثل مثلا إبر الزيت المعروفة أو إبر الكورتيزون. تماما. رح أحكي عنها يا ريت، هاي مهمة. أكيد مثلا هلا إبر الزيت بتعمل عمل ميكانيكي اللي هو المادة اللي بتنفرز ضمن المفصل نحن بنحقنها. هلا مثلا اللي ضربوا إبر زيت بيعرفوا إن إبرة واحدة ما بتفيد، يعني عادة كورس لازم يضرب 10 إبر. عرفت علي كيف؟ طبعا إبر الزيت تراجعت لسبب أسباب. أولا نسبة ممكن يتحسس من المريض لأنه هي مادة صناعية موجودة من برا. كلفتها العالية، يعني الإبرة تقريبا أقل إبرة تقريبا $20 حد الأدنى يعني، والمريض بده يضرب على الأقل 10 إبر، فصار رقم كبير، ممكن يكون كلفته كبيرة. هاي نحن عم نحكي على النوعيات الكتير متواضعة، طبعا في نوعيات عالية وأسعار كتير مكلفة. فتراجع موضوع البلازما، بالإضافة لأنه هو موضوع ميكانيكي، يعني أنت عم تحقن زيت بضل فترة موجود، بس الخلايا اللي بتنشط حقن هالزيت ما صلحتها. البلازما كان علاج، الإبر الزيت هي عبارة عن حل مؤقت لانضغاط المفصل أو تنكس المفصل. البلازما هي علاج بنشط الخلايا لتفرز مادة أكتر، وليست مسكن. غير الكورتيزون، طبعا الكورتيزون هو العلاج القديم جدا اللي كان متعارف عليه، وأي مريض بقول لك أنا ضربت إبرة من 10-15 سنة بكون هو ضارب كورتيزون. هو عبارة عن تسكين. طبعا نحن مو ضد أن ننضرب في حالات معينة، ممكن يكون المريض ما يستفيد غير على التسكين، يعني مريض جراحي بتضربه إبرة بيرتاح شوي، ولكن الكورتيزون له مشاكل، خصوصا مرضى السكر أو مرضى القلب، أمراض معينة. تماما. هشاشة العظام له مشاكل، سايد افكت معين للكورتيزون. مو كل مريض فيه يضرب هالإبر. تماما. دكتور، من خلال حديثكم شوي ذكرتوا موضوع الجدوى أو النتائج المرجوة. يا ترى حسب الفئات وحسب الجلسات أو خلال تجربتكم بيستفيد من المريض، بيستفيد كتير؟ والله حسب تجربتي أنا مثلا شفت أني في فائدة. يعني المرضى اللي ما استفادوا هن فعلا المرضى اللي ما كان عندي قناعة بضربهم الإبرة، أو كانوا مرضى جراحيين. يعني نحن المشكلة عندنا المريض بيوصل لنتيجة موضوع المادة بيلعب دور كتير، والمريض في عنده شوية إهمال بيصلك. يعني لما بيصير بده بيكون بيحقن بلازما بيستفيد، بيطنش على إبرة مسكن، على ديكلوني، على كذا، بيوصل لمرحلة بيصير بده جراحة. أنت لما بتحكي بجراحة مفصل فأنت عم تحكي تقريبا $3,000-3,500 كلفة تبديل المفصل الركبة الواحد. فالمريض بلاقي إني مثلا حقن بلازما بلكي يعطي نتيجة، ولكن بكون الوقت تأخر كتير وما عاد في فايدة. يعني بنحقن الإبرة، ولكن نحن غير مقتنعين طبيا إني هو رح يستفيد. فكل ما كان المريض شاب يفضل إني إذا هو رغبان أو حابب بيحقن الإبرة في فائدة أكبر. يعني هو تقريبا هلا مثل نحن ما بنعطي حب جلوكوز أمين أو سيكيور، أنا أحد الأدوية اللي بعتمد عليها كتير بالعيادة عندي، عم بيعطوا نتيجة كويسة. نفس المبدأ أنا عم بحقن الإبرة ولكن بجرعة مكثفة بمكان معين، يعني تركيز أعلى. الجلوكوز أمين كمان دواء تجريبي، ما له مثبت 100% علميا اني لازم كل مريض يستفاد عليه، وكذلك البلازما ما في شيء اني والله كل مريض راح يستفاد عليه، ولكن لاقوا بالتجربة ان في مرضى كتير استفادوا. كلفة مادية اقل، لانه انت بالاخير عم تاخذ دم من جسم المريض، هو عبارة عن طريقة كلفة، هي كلفة بالانبوب وبالجهاز التسفيل وبالتعقيم. هاي الامور بالنسبة بالنسبة للبلازما. دكتور، لو رجعنا بحديثنا شوي لورا الأسباب اللي أدت يعني للضرر هالمفصل هذا، يا ترى عندكم شيء مثلا كقائمة أو كبنود معينة تعتمدوا عليها أو استنتجتوا من خلالها؟ طبعا في أمور معينة مثل موضوع الجهد، موضوع العمر. نحن عم نحكي على موضوع الركبة باعتبار هو موضوع حلقتنا. يعني الركبة مفصل، مثل كان لنا أستاذ بحالة بأن المفصل مثل ما بتعبه دكتور أحمد كنيفاتي، مفصل بتعبه بيتعبك، الركبة بتعبك لما بتكبر يعني. أكيد. فالمجهود، العمر، الوزن، وأي شخص بيجتمعوا عنده 2 من هالثلاثة راح يكون عنده مشاكل. يعني مثلا مريض
عمره 25 سنة مثلا، وزنه كتير كبير وعنده مجهود مثلا، درج بيطلع درج بينزل، حركة، بيعاني من الركبة. مريض كبير بالعمر ولكن ما بيرتاح مثلا، في عنده كمان شغل، في ضغط، كمان بيعاني بغض النظر حتى لو وزنه خفيف. فالوضعيات اللي فيها طوي ركبة، صعود وطلوع درج، أعمال مجهدة، عرض ضغط على الركبة، كلها مع الوقت بتؤدي إلى تنكس المفصل الركبة، طبعا بالإضافة لزيادة الوزن. بيجوني مرضى كتير، مثلا مريضة عمرها 50 سنة بتقلي دكتور والله أنا جارتي أسمن مني وما بعرف، نحن بنقول لها خففي وزنك وما فيها شيء. طبعا بجوز هي ما فيها شيء لأنه هي أساسا مو متعبة حالها، يعني خلال حياتها ما كان عندها المجهود، مو من الصبح عندها 10 أولاد بدها تشتغل وتساوي تماما. كل هذا موضوع شخصي، يعني هاي العلاقة باللايف ستايل تبع المريض، إن في مريض في مجهود بحياته فهو راح يوصل لمرحلة إن هالمفصل استهلك مثل أي شيء بالجسم ممكن يستهلك. تماما، كل شيء ممكن. دكتور، هل العملية هاي عملية الحقن بالبلازما دايما المستمع والمشاهد بيسأل إنه يا ترى في إلها مخاوف باعتبارها هي عم تاخذ من نفس جسم الإنسان، يعني ما أنا مادة أجنبية لحتى تنحقن تماما تماما. أنتوا شو يعني رأيكم؟ هي الميزة اللي البلازما الصيحة كانت إني مثل ما ذكرت إني كلفتها مادية أقل، مادة من جسم الإنسان، نحن ما لنا خايفين نحقن المريض ويصير تحسس عند المريض. فجسمه عبارة عن الغذاء الموجود بجسمه، نحن عم نستخلصه وبنحقنه. فالمشاكل اللي موجودة عند المريض بحقن أي إبرة، يعني أي إبرة ممكن أنت تحقنها. هلأ إبرة ديكلون بدك تعطيها لمريض، في نسبة ضعيفة جدا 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 من المرضى بتحسسوا من هالإبرة، تمام؟ فالبلازما ما فيها تحسس، ما فيها مواد تانية، هي عبارة عن تسفيل. المادة هي بس مواد العلاقة بالتخسر مشان ما تخسر المادة الدم. فموضوع السايد افكت غير موجود، تحسس اللي هو أهم شيء. بالإضافة إني بدها تعقيم لأن أنت عم تحقن ضمن مفصل الركبة، وكلفتها المادية الأقل، يعني من المواد بالنسبة طبعا للإبر اللي هي الجان أو الهيالورونيك أسيد، يعني بتكون كلفتها أقل. يعني هي أحد الفوائد. دكتور، دائما هو باعتبار برنامجنا هو برنامج توعوي، من خلال منبر إذاعة بوير أي طبيب يحضر نطلب منه شوية نصائح للمستمعين للمشاهدين بما يخص موضوع اليوم، موضوعنا اللي هو الركبة. كان شوية نصائح للمستمعين والمستمعات لحتى يهتموا بمفصلهم، يا ترى العادات اليومية أو مثل ما ذكرتوا في كتير ملاحظات ذكرتوها ضمن حديثكم، شوية نصائح لنختم فيها حلقة. تمام. طبعا أهم نصيحة هي الرياضة، يعني الرياضة، المحافظة على الجسم السليم، تمارين رياضية. يعني هلأ الحمد لله في عندنا ملاعب، في عالم عم تطلع بتعمل رياضة المشي، تخفيف الوزن، الابتعاد نوعا ما عن، في كان مثلا يقول لك والله ان الدرج رياضة، هو الدرج ممكن يكون رياضة بوقت معين بس بعد وقت بيصير ارهاق وعبء على الركبة. تماما. الوضعيات يعني مثلا المريض اللي عنده وضعية مثلا نحن التواليت العربي مثلا، اني لا كمان في ضغط على الركبة، القرفصة، التربيع، القعدة العربية يعني بسموها، كمان هي كلها في وضعيات بتأثر على الركبة. طبعا نحن ما عم نقول اني لازم يكون انسان ممنوع، مثلا بيجيني مريض مثلا بقول له لازم تصلي على الكرسي، بقول لي لا انا بدي لا، نحن ما عم نمنع هالشي، بس نحن عم نمنع للمريض اللي ببلش يحس انه هو صار عنده مشكلة. لازم ينتبه على هالوضعيات. ممكن يجيك مريض عمره 60 سنة وما بيعاني من اي شيء، فانا ما بفرض عليه مثلا اني لا ما بصير عندك مشوار فيه درج تروح عند ابنك طابق رابع خامس ما بصير زوره، لا زوره، بس اذا حسيت اني انت عم تتضايق تتحاول شوي تنتبه على ركبتك، تنتبه على صحتك، تغذية سليمة، البيض والحليب والمواد اللي فيها كالسيوم طبعا، لأنه هي هشاشة العظام، الخشونة بتترافق كمان مع هشاشة عظام. الرياضة مثل ما ذكرنا، تخفيف الوزن للمرضى اللي ببلشوا يعانوا من مشاكل الركبة. هاي أهم نصائح بالنسبة للركبة. طبعا مراجعة الطبيب في حال حس إن في أي مشكلة غير
يعني مدتها طويلة مثلا. نعم. يعني ممكن مو أي مريض بيشكي من ركبته والله تاني يوم لازم يروح عند الطبيب، ولكن إذا حس إن الموضوع بيتكرر أو في مشكلة معينة بالغضروف أو يفضل يراجع مشان يحطه بصورة وضعه. أكيد. ويتابع معه ويعطيه التعليمات المناسبة. متشكركم على المعلومات القيمة دكتور، وعلى الاستضافة الحلوة وحضوركم الجميل. دكتور بهجت محمد التنبي كان معنا بالاستوديو. مستمعينا ومتابعينا، نتمنى لكم الخير والسلامة والأكيد الصحة. بشكر زملائي بالكنترول دارين وهيلوز، كمان ضلوا معنا الأسبوع الجاي بحلقة جديدة وبرنامج صحتك بالدنيا وضيف جديد. تضلوا بخير وسلامة. هذا البرنامج برعاية مشفى فرمان. مشفى فرمان بكافة الاختصاصات: جراحية، تنظيرية، عظمية، نسائية، داخلية وأطفال. قامشلو، طريق الحسكة.